Coucou tout le monde, j'espère que vous allez bien. Cette recette c'est en français et en arabe. Salam alaikum, كي دايرين لاباس عليكم بخير. نتمنى ان شاء الله تكونوا بألف خير يا ربي امين. اليوم ان شاء الله غنعطيكم واحد لا روسيت ديال المعقوده بطريقه جديده وبالفرomage. Aujourd'hui, je vais vous donner une recette de croquettes de pommes de terre fourrées au fromage. Recette simple et rapide. هاد الوصفه سهله وزوينه. غنخليكم مع الفيديو وما تنساوش الا عجبكم الفيديو ديالي ما تنساوش تابوناو معايا وديروا لي جيم وعلاش لا نتي كومونتير. ودابا غادي ندوزو باش نحضروا هاد لي كروكيت ديالنا ان شاء الله. Alors, pour commencer, on va passer par couper le mozzarella en petits morceaux. Si vous n'avez pas de mozzarella, vous pouvez utiliser n'importe fromage. Alors pour mozzarella, on va le couper en petits morceaux et on va le mettre directement sur un papier pour absorber l'eau. هنا غادي نقطع الموتزاريلا طريفات صغيورين. الا ما عندكمش الموتزاريلا تقدروا تستعملوا اي فرماج عندكم متواجد عندكم في الدار. هنا بالنسبه للموتزاريلا اللي كنتي غتستعمليها غادي تقطعيها تقطعيها طريفات. غادي ديريها ديريكتومون فوق واحد السوباله، فوق واحد البابي باش تشرب لنا داك الماء ديالها. Après cuire mes pommes de terre, je vais l'écraser. J'ai à peu près 5 pommes de terre. هنا من بعد ما سلقت البطاطا ديالي غادي نمعسها مزيان. تقريبا هنا عندي 5 ديال البطاطات. تقدروا تستعملوا القياس اللي بغيتو. Là, je vais rajouter du coriandre. هنا غادي نزيد شويه ديال القزبر كما كتشوفوا. Et je vais mettre un peu de sel وغادي ندير شويه ديال الملحه. Et un peu de poivre وشويه ديال البزار. Et je vais mettre un peu de fromage parmesan. غادي ندير هنا شويه ديال الفرماج ديال البارميزان. Si vous avez pas c'est pas grave. الا ما عندكمش تقدروا تستغناو عليه بلا ما ديروه. Et après, je vais tout mélanger comme ça le fromage rentre bien dans la pomme de terre. هنا غادي نخلط كلشي باش هكا كلشي العناصر تدخل ليا في البطاطا ديالنا. Et là, je vais prendre 2 œufs. Je vais le mettre dans une bolle. هنا غادي ناخد جبانيه غادي ندير فيها 2 ديال البيضات. Et je vais mettre un peu de poivre وغادي ندير شويه ديال البزار. Et un peu de sel. Et غادي ندير شويه ديال الملح. Et je vais prendre une autre bolle pour mettre la farine dedans. هنا غادي ناخد جبانيه اخرى باش ندير فيها الفورس. Et là pour le troisième bol pour mettre la chapelure. هنا غادي ناخدو جبانيه الثالثه باش نديرو فيها لا شابلور. نقدروا نستعملوها غير في الدار نصايبوها في الدار يعني نديروها غير الخبز نكرموه ونحكوه. Là je vais mettre des boules de pommes de terre. هنا غادي ندير كويرات ديال البطاطا كيف ما كتشوفوا معايا. Et après mettre les boules, je vais mettre un petit trou pour mettre le fromage dedans. هنا من بعد ما صايبت الكويره غادي ندير فيها واحد التقيبه باش ندير الفرماج الوسط. Et on va fermer pour mettre la boule dans la farine باش هكا نديرو الكويره ديالنا في الفرص كيف ما غتشوفوا معايا. اول حاجه هو الجبانيه ديال الفرص. Et après je vais le mettre dans les œufs. من بعد غادي نديرها في البيض. وما نساوش نسوسو الفائض ديال الفورس اللي كاين في الكويره ديال البطاطا. Là je vais utiliser les fourchettes parce que j'arrive pas à faire avec mes mains. هنا غادي نستعمل الفرشيطه باسكو ما قدرتش نستعمل يديا كيتلصقوا ليا.
et je vais le mettre après directement dans la chapelure. من بعد ما غنديرها في البيض غادي نديرها في لا شابلور ونعاود نكورها شي شويه. كيف ما غتشوفوا معايا كتجي شي حاجه زوينه وسهله وما كتشربش الزيت. هذا هو ليسونسيال عندنا. on va faire encore une autre. غادي نديرو عاوتاني كويره واحده اخرى كيف ما غتشوفوا. après la boule on va mettre un petit trou pour faire du fromage. من بعد ما كورناها غنديرو تقيبه باش نديرو فيها الفرماج et on va refermer pour le mettre dans la farine. Et après la farine c'est les œufs et après c'est la chapelure. Là, j'ai chauffé la poêle et je vais mettre de l'huile dedans. هنا من بعد ما سخنت المقله غادي ندير فيها الزيت ديال القلي. هنا ملي كنقليوهم ما خاصناش نغفلوا عليهم، خاصنا نبقاو وحداهم حقاش دغيا تيتحمروا لينا.